لهذا سيداتي ما بنزل يا بابي من زر عام بنا تفسير الرغم نرى ستينسكيا دوسر حشيوانا دين لجنتي پریشانی سوچ بنارا تعالی عزیز کوئی دری نارا کم ل اهمیت بنت لهذا غدير معمولي اجتماع غدير 14 معصومين صلوات الله عليهم اجمعين بأخوه تمام سيرتنا مطالعة نزسنره كون زندگينا مطالعة نزسنره غدير عين كامل مركز محور پر غدير زربين غدير عين عليهم السلام سي تأكيد تستعيد كن للغدير لعزيزان كن غدير زندگي احنا كربلاء برباق من با غدير زندگي احنا عاشوراء برباق من با غدير زندگي احنا امير المؤمنين شهادتك متهمين با غدير زندگي احنا حسن مجتبى مظلوميتك شهادتك متهمين با غدير زندگي احسن زين العابدين وفي بازارنا متهمين با غدير زندگي بخلبنا 1400 سال قلبي انترى شيخ موسى مظلوميت زندگي بيرتي وجهكو غدير اسكر بنا صوزيت بن لهذا نارتك برندت يري غديري قامت دي سلام برندت امير المؤمنين من آياتهم سجري استغفتارنا لحبهم لرنجر قابس زر حيدر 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 عن صلوات ماتي بيان بك أمير المؤمنين فزاين نقا أمير المؤمنين مناقب نقا أمير المؤمنين عدالة بزرا علي إنصاف بزرا حديث الثقلين نبيغ ملك سالمون إن يومتكم نجاة وبتسل النعت بين القرآن متمسك سوء أهل بين القرآن متمسك سوء دني غدير خطوة إذا بيغمبر دي حديث وتذكرة بس أهل بيت كردك هي أهل بيت نني مردك قرآن نني مردك أهل بيت نني مردك هم بقرآن سيور من جند أهل بيت هم قرآن الناطقين هم قرآن الصامتين قرآن الناطق قرآن الصامت نني مردك إذا زندگی آباد زندگی وين دين إمامت بو نظام نبوت بو نظام إمامتی بدل سو بجهت غدير چنا زربين إمام رضا صلوات الله والسلام عليك أفضل بيان بك غدير چين زربين بو غدير فلسفة سنجو بيان بسد إمام رضا سي غدير فلسفة سنجو دون فلسفة جد بدوين يعني غديرين إعلان زوجر 18 ذي الحجلة 10 هجرية 18 ذي الحجلة پیغمبر سے غدیر خمم امیر المؤمنین وسیم در تنس ملانسا اهل سنت کن ضربتو خو اهل حدیث ضربتو خو دیگر بحتر مسلک با ضربتو خو مدانسا یعوزر دوب سیاد غدیر سلب اعلان من تخمم غدیر علی سیرت با بکا عمل من تخی علی سیرت بلتوسی علي سيرت بلتوسي يعني صمت مع أمير المؤمنين من دعس كنارك هيتاس علي من دعس كجالسياس علي من دعس كجشن يحبنا مدان درين نجاة تطلب زر والله قريب بعض سنتين بعلي عدالة بوت عم تستغط يربا ليه بعض المؤمنين كنين وعلي عدالة بوت النبيوس ننقلنا علي عدالة بوت النبيوسي معاشرون عدل علي النبيوسي انصاف علي النبيوسي أمير المؤمنين سبري باش فنسيسي ملا أولاد معمول كثير العيال يانسي مهرباني سونا ملا الإمام شونتي زيادة من اسكيد من ملا مشكلات والمالي بريشان علي سي جواب وتي من دسوف حضرت عقيل من با دي جواب أمير المؤمنين سي قيامتكم إنسان دون فنجري بن علي سي أمير المؤمنين سي شخص من دعسنا مرحوبس دي جواب الباس من جواب العلي من جواب عملي من العلي جواب محمد بلكي جواب عملي من دست إمامت بلوكشلنا دم مرفوضهم بالجهب عقيل ولا كربنا تسلم يا علي نسي على مع الإمام شنجي إضافة من بيت المال لنا ماله سجن تسكر من زربنا يعني نسترح بنا زربنا علي جيك سلم العقيل مسلمان كل مالي من إضافة مننا دنيا يميول كان شكفا مع علي مسلمان
هزارون غرباء حرب وجميع كبرنا غديرين عن مسلمين حرب كل غديرين بهذا علماء كل شخصية بيان مسلم شخصية بيان مسلم خطوة شخصية بيان مسلم ليه بعض غير من جوان كنا مسلمون حق ما خلي فرياد على كل إنسان مريسه الأمانة نابيوس إنسان بنابيوس عدل إلهي زندبيوس قتل أمير المؤمنين لشدة عدله أمير المؤمنين شهادة وسطبو علي عدالتكو إنبا علي عدالتكو عدل علي زندبيوس ضرورته من قبض علينا مدان تزرنيو من قبض علي دشمن كل سسسب علي مدح مرجع خان كل سسسب علي لسنا علي دشمن كل زبيان بر علي لسنا أهل سنة شو عالم إمام الشافعي زبيان بر مات الشافعي ولم يدري علي ربه عن ربه الله الشافعي دري زندگی تمام سو زبانت لكن الشافعي لما زند مسلم الكائنات منه علي خداینا یا خدای علاوه یا خدای علي علاوه خدای جیت بنزر بيتو ده حساب کمالات ده حساب فضیلت اگر خان بني امتداد امير المؤمنين اللي يجي يزتوكن اگر خان لين كم توبن علي لا بصيرت में بافراد में से علي لا ينزل امير المؤمنين درجه شهادت قدم لهذا غدير عظيم عيد